حمود اخويا شوله هذا. شرح صاري واجتهد على حموده والعياده، مشاكل بالزيادة تبينه ديما موراه. سابع عقلية وحده العمال معاهم في العدة، قاع بيهم غير المادة في الورد يسالوا معاه. كثروا الريان من دا الهدى قاع لزوا الحموده، كل واحد طامع في الزردة ويكون شريك في الرزق معاه. حالهم كي حال الصيادة ويا لطيف واجتهادة، طمع فيهم ولا عادة حمودة راه فاهم القصد معناه. حمودة والعيادة يحصيلها كيما العادة، يسلكها وين ما يغدى، طماع ما ياكلهاش معاه. خمم فيها ديما البدا، في راسه فكرة وحدة كيفاش ينفق في العيادة، ينال ويخلف شقاه. عول وعزم فيها وبدا، ناوي تجيب له السعادة ولا يخسر ويتهدى، مشروع يريب معاه. أرهن ماله وتحدى، يا يربح يا بالفايدة، ولا يتفوكر بالغدة يتهدم قاع اللي بناه. حمودة والعيادة مشي سهل يشد البدا، أمور عليه معقدة الله يحسن عونه مقواه. حمودة والله العظيم إذا عندك زهر غاية غاية طعتي عند المدير تاع العيادة وكي دفلاغ. Oh mon Dieu, qu'est-ce que tu as fait؟ الله يا ودي، الله يا ودي، ونمشي نوجد لك الملف الثقيل العشية باش ندخل نخدم. قلت نسميها عيادة حمودة على اسمي. على من؟ حمودة. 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 زهية صباح. ما كيمشي نفا شكاين. Arrête حمودة، tu fais pas اللي ما على بالكش. Mais شكاين فهميني، ماني فاهم والو زهية. حمودة، tu es égoïste. Moi? Oui. Pourquoi زهية؟ Pourquoi égoïste؟ Pourquoi؟ Parce que كي كنا في الخارج قبل ما ندخلوا للبلاد قلت لي غادي كي نوصلوا نسمي la clinique على اسمك، وكي نجي هنايا تسميها على روحك. Mais كي غادي نفهمك كي اختي فهمي زهية. هنا رانا في l'Algérie، رانا في البلاد، الحشمة الحرمة، je peux pas ندير اسمك في الدخلة زهيه، ما شياش. Mais ما تنسيش باللي انت هي مولات الشيء، انت تحكمي في كل شيء. كيفاش انا نحكم في كل شيء وانا ما عندي حتى حاجة على اسمي؟ ها نسيت باللي في الخارج la patronne كانت مخليت لي كل شيء. بصح c'est pas pareil، الفلار والخدامه ماشي كيف كيف. ايه اسمعي t'inquiète، غادي في الدخلة نتاع la clinique في la réception نكتب وراء كل رجل عظيم امرأة، هاكا نديرها في الدخلة كبيرة، وراء كل رجل عظيم امرأة، هاكا في الدخلة كاع الناس تشوفها، وراء كل رجل عظيم امرأة، وراء كل رجل عظيم امرأة. C'est vrai, c'est une idée, mais نقدو نبدلوها، نديرو وراء حمودة زهية. حمودة c'est vrai. مرحبا بك خويا، تفضل. مرحبا بك في عيادة حمودة، أنا هو المدير العام، أنا عماه، كش ما يسحق خويا. روح أنت، جيني على 8:30. 5 دقائق فوق 8 ما نقبلش، احترموا القانون. شبيك هذايا؟ ايه، وراكي رايحة بالقهوة هذه؟ يا اخي قلت انا القهوة والقبليه تاع القهوة ما نحبهمش، هذا القانون الداخلي ما يسمعش. قهوتي. بسم الله الرحمن الرحيم. هبل هذا، قالوا المسؤولية واعرة. هذا مازال ما ترسمش وراه هكا، وغدوة من يدي المسؤولية ويترسم كي صرا له؟ مازال هنا؟ روحي خدمتك، روحي كملي خدمتك، ما نسحقش القهوة هنا، ما تضرونيش بهم. بويا بويا. اسمع، احترم نفسك. ها هنا راني المدير العام، كي تحب تهضر معايا تقول لي سيدي المدير العام، ولكل مقام مقال. حاجة مليحه، من توليت مدير عام تسمى انايا دروك ولد المدير العام، الشوفير، التقلاش، غادي نعيش في الرفاهيه. قول لي قلت هذيك ما جابتش الماكله، انا ما نقدرش نروح منها، هذه راهي مسؤولية وهذا رزق تاع الناس لازم نوقف عليه. الياقوت، ولد خالي كريم قال لي démissionnات وما تزيدش تخدم عندنا هنايا. démissionnات؟ واش معناتها هذه؟ زاهيه مرت خالي قضبتها، عمرت لها راسها وقالت لها انا المديرة في العيادة وندخلك تخدمي في العياده. زبيده، وهذه زاهيه دوك توقف لي في العياده، هي اللي تحكم تما ولا كيفاش؟ دوك نروح لراجلها نقول له هذه مرتك لازم تقابل ولادها وتقابل دارها. كانت هي المدير وانا شكون؟ تفضلوا تفضلوا تفضلوا. السلام عليكم عمي صلاح. تفضلوا، مرحبا بكم. الله يسلمك. غير خير ان شاء الله. غاية عمي صالح. الحمد لله يا ربي. عمبوك جبنا لك ال CV. بسم الله. بصح ال CV هذا راه يبان لي والو كاع، خفيف بزاف هذا. هاك حاسبه كاسكروت هذا ولا سوفليجي معمر، هو داير كيما هكا. لا ولدي ولدي، شوف ال CV هذا، الناس اللي تحوس تخدم راه مخصوص، راه مخصوص. هاي اللي قرع شوية شوية كمون شوية عيا. سي صالح، هذا اللي خدمناه في حياتنا راه هنا. مانيش نقول لك اللي خدمته في حياتك، ها بصح اللي بغى يخدم هكا اللي قال الخدمة راهي هكذا. خاصة دراهم. نقول لك حاجة عمي صالح، عمي صافي راه directeur في la clinique تاع حموده وغادي يدخلنا باطل. عمك الصافي؟ عمك الصافي شي دخله؟ شي دخلاه؟ انا المدير وانا هو المسؤول هنايا في la clinique. هذا نوع الشيطان، كيفاه انت مسؤول؟ هو راه تما مدير العام. واه مدير العام. صح يا جماعة، اتقهوا من عند خوكم باطل. ما نتقهوش. صح، collectو gratuit من عند خوكم. ما collectوش وردنا ال CV. انا نهضر تهضر، هذا ال CV تاعنا ورانا رايحين. امشي قدامي. ما نروحوش. امشي. الحمد لله يا ربي اللي غدوه نديرو recrutement باش العيادة تقلع تخدم، parce que on a trop dépensé d'argent، الا قلنا نعاودو récupérو. ان شاء الله. ها هو حمود. زبيده، سامحوني طولت عليكم. هي normalement هاد la réunion نديروها في la clinique، انا قلت نديروها entre famille باش نتفاهموا على ال recrutement تاع الخدامة غدوه. صافي، واش رايك؟ على بالك la réception هي la vitrine، واش رايك لو كان نديرو مرا شابه في la réception؟ هاي الهضرة هاي الهضره، عماك la réception هي الصح، هي la vitrine، وماذا بيا في la réception شوف نحوسوا على حاجة اللي تجبد، par exemple miss تكون مانكا 38، شعرها صفر، عينيها خضوره، دروسها يكونوا 32، تخص حبه ما تخدمش. هاي la réception. la première fois انا وسيبي العزيز عندنا نفس التفكير، bien sûr، وهذا ان دل على شيء انما يدل على الاحترافية في العمل. صح. écoute حموده، كاينه وحده les mêmes traits كيما قالها الصافي. كاينه وحده؟ شكون هذه؟ الياقوت. ياقوت؟ راكي مريضه؟ راكي في عقلك؟ الياقوت على réception؟ هذيك مرا هذيك اللي عندها moustache. لا ماشي عندها، فاهمها الياقوت la réception. فهموني باش شكون الياقوت اللي نعرفها انا؟ انتم راكم مهابل ولا كيفاش؟ الياقوت في la réception، الياقوت نديروها كي نحبوا نديكلارو faillite ولا حين نغلقوا العيادة ولا حابين ندخلوا كاش جماعة ولا. زهية oui كي نخلقوا العيادة. زبيدة ma sœur، زبيدة حمودة راني باغي وحدة yeux bleus cheveux blonds la taille les dents 32 تخص وحدة ما نخليهاش تدخل. صافي خويا، وهذا إن دل على شيء إنما يدل على التفكير المتنظم المتقدم الاحترافي. زبيدة oui الاحترافية فنسا. جاي يا سيدي جاي، اجا الروز نتاعك وليدي، الصحة والراحة. هاكا خالي، هاك هاكا وليدي، ها الكاجوجات، ها صحتك مبارك. جيتي. شوفي بعدا، يلا يلا ضرب لنا واحد التشفيفه، الله الله ليك لي راهم هنا راهم عاد ما باينين ها يلا، ومن بعد هذيك الامانة كي تجي خارجه نعطيها لك. يلا انا ما جيتش نخدم، انا فرج عليا ربي. الله يا ودي، لقيت خدمة تاع شهرية و l'assurance، الله يخلف على زهيره دبرتها لي. شكون هادي زهيره هادي؟ مرت حموده الميغري. ايوا حتى انا مديت له ال CV نتاعي. واش من ال CV تاع عندك تاع اللوبيا وتاع دس تاع عندك ال CV؟ ومتى قريت انت ومين قريت؟ لا انت اللي قريتي، انت قريتي على البيت والجفاف. انا مديت له واحد ال CV هاك طويل ويترفد هكذا يتقبض هكذا في اليد، درت له واحد الحوته كتعرفيني انا كي نمصر، عمرتها farcie، درت هذيك كفته منا وديك كروفات من هيه ننجقها. قال لي ودي والله خلي كلشي، يلا اليوم تدخل تخدم. قلت له ودي الحانوت ما عنديش كل اللي قعدت لي فيه. قال لي ولا انت فضا، يلا عندي الخدمة. هذاك كدا ما يدير والو، هذاك به غير الحوته، هذاك الحوته ديها لي درك نديها زهيه خليها تذوقها، ما تقول لي شكون طيبها، قولها سي مبارك راك داخل تخدم. هادي عليك. واش يدير الميت في يد غسالو، ندخل نبريباريها وروح انت من بعد ديها وصافي. مبارك ها كبر ما تصغرش، انا الشركة. انت انا دخلتي شركة، الله يجيب الخير. بوكارة قشم هذا ومريحه، راك العود تاع المكحله هذا ما يلق له البيض تاع الوز ولا تاع البرع. ايه قلت راك مكفلون، نوض نبدا التيكيات. ها نوض مالك وزع على الغاشي، مد الغاشي، نوض مالك، شراك دير شراك دير، نوض. عمي بن زهيبه ما راك تشوف لنا رانا صفرو التيكيات لما نتبيعهم. اعطي الواحد ولا زوج ولا ثلاثة يدخلوا. العيادة اللي حلت en face لينا كاع داتنا les clients. عمي بن زهيبه واه ريح نفهمك. واه فهم. انت باغي تبلع له؟ واه نديرو حاجة مليحة. شاين نخدمو باطل. ايوا والمشتريين يقعدوا يجوا عندنا وهو يبلع. ياه oui والله لا شابه هذه يا بسعد الحرفاني جايبها مشدود يا محمد. راك غلط، راك تهضر مع بروفيسور بن هبه. تاك مريض ولا مالك؟ على بالي بلي راني مع بروفيسور سي بن هبه. ارجع نهضر معاك مليح، نعطيك واحد الخدمة غاية تاع bandit. غادي نرسلك ثما كي شغل bandit تتباندا ثم. ثم نخدم بيا انا. ماشي بياع مالك، ماشي بياع مالك، يا ماشي بياع مالك، راك خدامه. هذه خدمة اللي نخدموا فيها مع براكوك، الى طاق على من طاق. انت راك طايح في لي شون، راك بلانيت، غادي نعطيك la dose. كريم. Oui papa. اش راك دير هنا؟ Et c'est qui؟ ما عرفتهاش هادي اللي غادي تخدم هنا في ال réception. C'est bien, c'est bien, normalement c'est bien ولدي، vraiment vraiment تعرف تخير. واش رايك نسيبي العزيز السي صافي؟ يا هذه تخشيني عليها، هذه اللي ما كانتش في la réception وين راح تكون؟ هذه 50% تاع الربحه، هذه اللي تشوفها يمرض يمرض. Zoubida, parle avec ton mari. صافي هي صافي. Qui es-tu, ma fille? انا خدامه جديدة، اسموني جميله، جابني كريم. Cookie? C'est moi? C'est pas possible. اه c'est un menteur. انا والله ما نعرفها vraiment، mais مرحبا بها. ميرسي بنتي، اعطيني le CV. Oui, تفضل. Je peux voir le CV? Donne, Hamouda. On a fait la réunion. قلنا لك باللي انا راني مسؤولة على ال recrutement. Bien sûr, bien sûr زاهيه، bien sûr. حموده خويا، تنجم تقول لي هذه كيفاش وعلاش راهي هنا وش راح دير؟ Mais زبيده، bien sûr في la réception. C'est pas juste, mon frère? C'est ça, c'est ça يا اخي، نديرو نعاودو كيف ما تكونش هذه في la réception. Écoute Hamouda, on a décidé باش عزيز يجي في la réception. خلاص حموده وخلاص الصافي، قررنا. وهي ما تخممش، انا لقيت لها بلاصة. انت تجي femme de chambre. Viens, ma chérie, viens. عزيز. C'est pas possible. C'est pas possible. C'est pas possible. Aziz, la réception, ça, c'est pas possible, c'est pas normal. شوف، écoute صافي، je t'aime، نبغيك خويا. Je t'aime, je t'aime, je t'aime plus fort. واش كاين؟ ابدا من الاخر. Le problème, je te pose une question. عزيز ولدك ولا لقيتها برا؟ لا لا، جبته في الطنبوله، bien sûr وليدي، وهذاك عينيا وهذيك الكبده تاعي، هذاك راس مالي، هذاك واش عندي. Bon، على بالي واش حبيت تقول، جميلة اسم على مسمى، normalement هي اللي تكون في la réception. C'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. دخل. خالي، بويا، راني فرحان بال poste تاعي، راني فرحان. سحقيتوني؟ وين سحقك؟ Pourquoi نسحقك؟ Tous les jours غادي نشوفك، ندخل نشوفك، نخرج نشوفك، غادي تقدر un poste وين نشوفك فيه tous les jours. وما وطاطا زاهيه قالوا لي باللي غادي تقدر la déception. La réception، ها خارج لمو في الفرنسي. دا poste forcé، ماشي خدام، c'est un poste forcé. خالي، الا ما عجباتكش ولا حاجة ولا نخدم معاك هنا في السكرتاريا. Non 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 يا خويا، روح la déception تاعك ولا تقعد حدايا هنا. Allez, vas-y, vas-y, vas-y، روح. نبدا الخدمة صاي. روح روح خدم، روح. صح. خد عندي هنا t'es fou. بصح سي حموده خدمت مليح، من هذه حكم la réception. جميلة واش تخدم؟ مازال مع الحشيش؟ ما بغيت تسقسيك تيا، وانت ما تعاونيش، ما تخدمش ولا كيفاش؟ غاديش نعاونك، على ما على بالك شنو كاين اليوم؟ شنو كاين اليوم؟ اليوم الافتتاح تاع العيادة، وبالك ان شاء الله يديروني مدير. شنو نسقسيك حاجة؟ واه. كان لك مدير ما تكبرش عليا ولا؟ وديك نتكبر على خويا انا، تخاف انت تكبر عليا. لا شوية زعما، صح انت بالعد اخويا. شوف بالك ان شاء الله الا صدقت، الا داروك تا مدير وانا داروني réception، نديرو نهار بنهار، نهار تا مدير وانا réception. هيا بينا. هيا. يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة، الله يخليكم، يا وصفة راكم كبار قادروا هنا، ماشي عليك. او سي حموده باش يهضر. السلام عليكم، الجلسة مفتوحة. على بالكم هاد العيادة c'est pas facile, c'est pas facile باش حليتها. هاد العيادة c'est un héritage انا واختي العزيزة من عند بونا، وحنا قعدنا نخمو قلنا نديرو recrutement تاع عمال، نديرو اليد في اليد باش هكا نخدمو. Pourquoi pas, pourquoi pas ما نردوهاش عيادة عالمية. Merci, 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 merci. نسيبي، نبدو نقسموا المهام. هاي تفضل. باش نبدو؟ شوف سيدي العزيز، هي اول حاجة نبداو بها c'est la réception، على خاطر علاش؟ الحاجة الاولى اللي يشوفوها هي الدخلة، هي الاستقبال، ماذا بيا الاستقبال. شكون فيكم اللي يخدم في la réception؟ الله. بيدوا لي بلاصتي. عزيز بلاصتك رانا متفاهمين عليها. على réception كاع بنتو يديكم يا مليحة هذه. شكون يخدم في الكوزينة؟ هاتي سيدي الكوزينة انا راه هادي الخدمة نتاع الجدود هادي، دخلوا نتوما للكوزينه. مليحة. شكون اللي يخدم في العلاقات الخارجية والداخليه؟ كاع تخدموا مليحة والله العظيم، c'est des poulpes كاع تخدموا مليحة. Très bien très bien. شكون اللي يخدم في la comptabilité؟ انت باغي تكذب كل شيء تايا، هل غير في الكوزينة تاعك انت غير تاع فول وجلبان تاع. Donc انا غادي نقسم المهام، نديرو كل حاجة في بلاصتها. اختي العزيزة في العلاقات الخارجية والداخليه. مليحة بارك الله فيك. كاينه حاجة سي حموده. تفضل. والنظافة. ايه النظافة نسينا، شكون اللي نديرو في النظافة؟ كاع حطيتو لي ساكم ياه النظافة ياه. شوف سي حموده، انا اقتراح فقط. تفضل سيدي العزيز. الياقوت تقدر هي تخدم في النظافة parce que هي ما تخدم femme de ménage Normalement. ومن بعد نخدم femme de ménage، femme de ménage ماشي عيب، نخدم بعرقي، نخدم المرضى، بصح ما نجمش وحدي، انا باغية نجيب جارتي فاطمة تعاوني، قالت لي شوفي لي خدمة نجيبها. جيبيها جيبيها، غير المهم تقدمي. كملنا كاع les postes، كاين poste مهم هو تاع المدير نتاع العيادة، هذه هي. شوفوا بصفتي انا المدير العام تاع هذه المؤسسة، اسمعوا عيطوا لي انا ما نرقدش، انا على الخدمة ما نرقدش، راني مفتوح 24/24، عيطوا لي في التليفون ونجاوب عليكم كامل، اللي عنده مشكل هذه هنايا، ماذا بيا اليد في اليد، هكذا باش المؤسسة هذه تلفت روحها، رجال واقفون. يعطيك الصحة يعطيك الصحة يا زوجي العزيز. يسلمك، عجبتك؟ فرحتني. ما ديروش عليه، السيد مازال ما كلاش دواء، انا هو المدير، وانا بصفة انا عندي خبره في هذه الخدمة تاع المدير هذه، وانا معاكم. هاك خاطي مع وراني معاكم ونطلعوا العيادة، وانا هو المدير هنايا. والو صغير اللي يسخط نحب ناكل على هنا وانا، وما كاش اللي يدخل روحه. صاي صاي وليت مدير، وليت تطرش هكذاك، انا هو المدير. انا هو المدير. اي تدخل على بالك بلي انا هو المدير. انا هو المدير. شوف قدر روحك. اسمع شوف. صاي لا انت مدير ولا هو مدير. انا هو المدير تاع العيادة. انت المدير. Oui حمود اخويا شاول هذا. شرح صاري واجتهد على حموده والعياده، مشاكل بالزيادة تلبينه ديما موراه، حالهم كي حال الصياده ويا لطيف واجتهد، طمع فيهم ولا عادة، حموده راه فاهم القصد معناه، حموده والعياده يحصيلها كيما العادة، سلكها وين ما يغدى، طماع ما ياكلهاش معاه، خمم فيها ديما البدا، في راسه فكرة وحدة كيفاش ينفق في العيادة، ينال ويخلف شقاه، عول وعزم فيها وبدا، ناوي تجيب له السعادة ولا يخسر ويتهدى، مشروع يريب معاه، أرهن ما.